السلام على جميع الإخوة والأخوات اللي متبعين وصفاتي. نتمنى أنكم تكونوا كتجربوهم وتكونوا استفدتوا منهم أهم حاجة، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي أتم الصحة والعافية. كيف ما قلت في العنوان بأن الوصفة ديال اليوم خاصة للكحة أو السعال. الوصفة من 3 ديال المكونات اللي ساهلين وبساط، موجودين في كاع البلدان سواء عربية أوروبية غربية، المهم في كاع البلدان متواجدين هاد المكونات. المكون الاول اللي هو عرق السوس بهذا الشكل، اما كيكون بهذا الشكل كبير اولا كيكون غير عي صغار بحال كيشريو الدراري الصغار. انا خديت منه غير عود واحد، غسلته نقيته لانه فاش كتاخذوه بالعبار ضروري كتلقاو فيه بحال هكا مسوسين. ها من هنايا كتشوفوا هذا اصلا اللي غسلته، خليت منه هذا العود هذا باش نوريكم بانه هاد البلاصه دي كلها ديال السوسه غسلتها وقشرتها ومازال باقي، يعني مبغاش تحيد منها، ولكن مازال غادي نحيدو ما غاديش يضيع. بالنسبه للفوائد ديال العرق السوس، هي كيعالج لينا القرحه د المعده والامعاء ومقوي المناعه ديال الجسم، كيحيد العطش. داكشي علاش كنشوفوا حتى في الافلام المصريه كنشوفوا بلي كيديروا داك عصير ديال عرق السوس، وفي رمضان كيستعملوه بزاف سواء المصريين او المشارقه لانه تيحيد العطش في رمضان. مزيان ايضا للحلق ومزيان للصوت اللي فيه البحه او المبحوح بسبب ديال البرد اولا بسبب ديال السعال، ومزيان ايضا الامراض تاع الصدر والحساسيه والكحه والسعال. ولكن بالنسبه للناس اللي عندهم الضغط الدم مرتفع من الاحسن يتجنبوه او لا ياخذوه بحذر، ما ياخذوش بزاف لانه تيطلع طونسيون اولا تيتسبب في ارتفاع الضغط الدموي. اذا من الاحسن الناس اللي عندهم الضغط يتجنبوه. انا هنايا قطعته غير بالموس، قطعته بحال هكا بقيت كنقشر فيه. تقدروا تدكوه في المهراز طحنوه، يعني بجميع الطرق ممكن ديروه غير على شكل بودر ممكن. انا هذا يعني لان الطريقه باش غادي نديرو هاد الطريقه هاد الشكل هذا باش قطعته يعني مناسبني. كاين الحاجه الثانيه او المكون الثاني اللي هو النافع، باش يبقى مزيان للناس اللي ما عندهمش نفس الاسم في بلادهم. النافع حتى هو مزيان بزاف للغازات، طارد للغازات، مهدئ القولون خصوصا الناس اللي عندهم القولون العصبي، مزيان لهم النافع وانا منهم بطبيعه الحال. مزيان للهضم ومزيان ايضا للحساسيه والسعال ومزيان لالتهاب الحنجره. بالنسبه للمكون الثالث اللي هو حبه حلاوه، نتمنى تكون باينه. حبه حلاوه هي مزيانه للسعال، مزيانه للكحه بزاف. يعني هاد الوصفه هذه مكوناتها كلهم مزيانين للكحه اللي هي اهم حاجه عندنا في الفيديو ديال اليوم. وسبحان الله يعني عيب الصدفه اكتشفتها، كانوا عندي هاد المكونات استعملتهم وجاب الله الشفاء بسببهم. كيف قلت باللي حبه حلاوه مهدئه للاعصاب وايضا منشطه للهضم وفعاله للانتفاخ تاع البطن وامراض الصدر والحلق. وكيف قلت في الاول راه مزيانه ايضا للسعال. طريقه سهله بحال كاع الوصفات اللي كنستعملوا كتيزان او كمشروب ساخن. كناخذوا تقريبا نص معلقه من كل حاجه، نص معلقه من حبه حلاوه ونص معلقه من نافع ونص معلقه من عرق السوس. انا حتى غادي نغسلهم عاد غادي نخوي عليهم الماء، ما نخويش عليهم دابا بصراحه. اهم حاجه المهم انكم تعرفوا بلي هاد المكونات هادو هما يعني فعالين عن تجربه مني انا شخصيا استعملتهم، ماشي نقلتهم ولا شي واحد قالوا لي استعملتهم مجربين. كتخويو عليهم الماء بطبيعه الحال بحال كاع المشروبات اللي كنستعملوهم باش ما كنفقدوش ما تنغليوهمش باش ما تنفقدوش دوك المكونات ديالهم او الزيوت الطياره اللي فيهم كيمشيو. نخويو عليهم الماء طايب ونغطيو عليهم نخليوه حتى يبرد
صافي ونشربوه سواء بالليل او في الصباح، يعني في جميع الاوقات ماشي مشكل. غير هو كيف قلت الناس اللي عندهم ضغط الدم، ارتفاع تاع ضغط الدم، من الاحسن انهم ما يكتروش من عرق السوس او يتفادوه. وبالنسبه كاينه وصفه واحده اخرى اللي هي فليو، اللي حنا كنساوه، فليو ناشف ريحته زوينه بزاف، ديروه مع الحليب، تخويو عليه بحال الشكل ديال الوصفه هذه اللي درنا. كنغليو الحليب، كنخويو على شويه مثلا معلقه ديال هاد الفليو صافي، كنصفيوه ونشربوه. ما يحتاج لا عسل لا تحليه لا حتى شي حاجه، لا سكر لا والو. اصلا عرق السوس المذاق ديالو احلى من السكر، يعني ما حلو بزاف اكثر من السكر، ما يحتاجش للتحليه. وحتى بالنسبه للفليو حتى هو مذاقه يعني مقبول بزاف، ما نحتاجو لا تحليه لا عسل لا والو. هذا بالنسبه للوصفه ديال اليوم، نتمنى انكم تستعملوها وتجيب معكم نتيجه كيف ما جابت معايا انا. ونقول لكم كيف ديما تهلاو في ريوسكم ومع السلامه.